فيديو اليوم حيكون فيديو توعوي مختلف عن الفيديوهات اللي بالعاده بنعملها بقناه الطب البسيط. مرحبا، معكم محمد الاشقر، طالب طب بجامعه العلموب مدينه ميونخ الالمانيه. بفيديو اليوم حنحكي عن 6 عادات صحيه لازم كل واحد فينا يمارسها بيومه لحتى يحافظ على بنيه صحيه جيده ونشاط خلال هذا اليوم. حنبدا فيهم وحده وحده. رقم 1: غسل الوجه بالإضافة إلى شرب كاسة مي. عملت استفتاء على الانستغرام وشفت أنه أغلب العالم اللي جاوبونا والغالبية الساحقة من البني آدمين مع الأسف اليوم أول شغلة بيعملوها أول ما يقوموا من التخت أنه يطلعوا على موبايلهم، سواء يشيكوا على الساعة أو سواء لحتى يفوتوا دغري على مواقع التواصل الاجتماعي ويردوا على العالم اللي باعتين لهم إلى آخره، أو يشوف لي نكتة مدري وين. الموضوع هذا كتير غلط، ما حاحكي عن آثاره السلبية لأنه كلياتنا بنعرفها، الأشعة الزرقاء اللي بتفوت على العينين وإلى آخره. لذلك بدي نبدل هذا الروتين لروتين صحي أكثر. غسل وشك واشرب كاسة مي، بعدين تحرك. المي كتير أساسية لحتى تحافظ على بشرة صحية جيدة وترفع الاستقلاب، هذا الشيء بيساعد بتخفيف الوزن، بالإضافة أنه جميع النشاطات الحيوية اللي بنقوم فيها بيومنا تحتاج لمي، والمي أساسي لحتى يجهز معدتنا وجسمنا ليستقبل الوجبة الغذائية الأولى. ومع هيك بنوصل لرقم 2: وجبة الفطور. وجبة الفطور أهم وجبة عنا إياها باليوم. حتسألني ليش؟ لأنه الموضوع أنه وجبة الفطور هي الوجبة اللي منباشر فيها هذا اليوم. أنت عندك معمل، فأول شيء بده طاقة. هالوجبة لازم تحتوي لهيك على كمية وافرة من المواد الغذائية الجيدة مثل البروتينات. عشان هيك العالم بتنصح انه ناكل بيض، نشرب كاسة حليب او كاسة لبن. بالاضافة خلينا نضيف على هالوجبة المكسرات. المكسرات تحتوي على الاحماض الدسمة الاساسية مثل اوميجا 3 واوميجا 6، بالاضافة الى فيتامينات كتير ضرورية لحتى نمارس نشاطاتنا اليومية. كمان لازم ندخل على الفطور معلقة عسل او قطعة فواكه طازجة تحتوي على كمية قليلة من السكريات. في دراسات بتقول انه معلقة العسل، طبعا مو الافراط بتناول السكريات والعسل، وانما معلقة واحدة فيها مواد مضادة أكسدة، أنتي أوكسيدنت. هدول المواد كتير مهمة لطرح السموم من الجسم. هي المواد بيحتاجها الكبد لحتى يطرح المواد السامة اللي بناكلها بيومنا. رقم 3: يعني كيف بدنا نقول، حنتسلط شوي على دكاترة الأسنان ونقعد نتفاهم بموضوعهم، وهي فرشاية الأسنان. فرشاية الأسنان يا أصدقائي شيء مهم كتير، ودكاترة الأسنان انهلكوا هن يقولوا لنا قديش ضروري نفرشي أسناننا بعد كل وجبة غذائية. مع الأسف هذا الروتين ما حدا بيطبقه وكتير صعب، لأنه نحن صرنا بزمن كل واحد بعد الوجبة الغذائية الأساسية إلا ما ينقرش لوجبات فرعية تانية. فأنا ما فيني ضل فرشي أسناني بعد كل وجبة، يعني كل 5 دقائق قوم على الحمام فرشي أسناني، ما عنا وقت. عشان هيك حنصحكم بنصيحة: على الأقل مرة لمرتين باليوم فرشي أسنانك. مثلا ممكن تقول مرة دائما قبل النوم، هي ضرورية، ومرة بعد الوجبة الأساسية باليوم مثل وجبة الغداء الثقيلة، أو مثلا إذا أنت بتشتغل برا وبتاكل برا، أول ما ترجع على البيت بتفرشي أسنانك، بالإضافة لمرة قبل النوم. فهذا الشيء بكفي وبيزيد نسبة حمايتنا من التسوس وحماية أسناننا والمحافظة على نسبة الحموضة الثابتة بتمنا. انتقل لرقم 4: مفاتيح، كمامة، والموبايل. شايف مثل ما انكم شايفين الثلج مو طبيعي. نحن اليوم درجة الحرارة -2، بس مع هيك مثل ما اتفقنا صرنا رقم 4 للرياضة اليومية. جيب زحليطه وتزحلط. والله العظيم ما حلا العالم اللي عم تزحلط، ليك مأكيتهم. شايف العالم بالله العظيم انه هو حيتحرك من البيت. يا جماعة مثل ما اتفقنا برقم 4: النشاط اليومي والحركة أساسية لبناء جسم مثالي. أهم شيء تطلع مع الكنباية اللي أنت قاعد فيها. وإذا قدران اعمل 45 دقيقة رياضة باليوم. مالك قدران تعمل 45 دقيقة رياضة مكثفة تروح على النادي أو شيء، طلع تمشى ولو أقل 20 دقيقة. قد ما كبرت بالعمر التمشاية كثير ضرورية. ليش؟ أحكيكم عن فوائد الرياضة. 1: تنشيط الدورة الدموية. 2: إفراز هرمونات أساسية ونواقل عصبية كتير ضرورية لحتى ترفع عنا مستوى، يعني خلينا نقول هدول هرمون السعادة الأكسيتوسين ليرتفع عنا بالجسم. الرياضة ضرورية جدا لهذا الشيء. وعنا كمان الرياضة برقم 3 بتحارب التوتر.
كيف يعني؟ هدول الهرمونات اللي تطلع عنا اللي هن مسؤولين عن السعادة، حكينا عنهم بفيديوهات سابقة مثل السيروتونين وغيره. هدول لهم كثير أساسية بحركة الاكتئاب والتوتر، مشان هيك 20 دقيقة بالهواء طلق والنقي كثير مفيدة لرئتينا ولجسمنا وإلى آخره من نشاطات تانية. مشان هيك هلا أنا حاطلع أعمل 20 دقيقة رياضة وركض ونرجع لكم برقم 5. مثل ما اتفقنا بس تخلص الرياضة، رقم 5 وصلنا، صلة الرحم. الفكرة الأساسية كل الديانات والثقافات القديمة والحضارات السابقة حستنا على صلة الرحم وأنه نتوصى بالجار وأنه ندير بالنا على عائلتنا وبر الوالدين إلى آخره. السبب أنه الهرمونات اللي جواتنا مثل هرمون الأكسيتوسين اللي حكينا عنه بالفيديو السابق ما بينفرز إلا وقتها نكون مع الأشخاص اللي نحن بنحبهم. لهذا السبب بحسك أنك تتواصل مع الأشخاص اللي أنت بتحبها، تفتح معهم سيرة، تسألهم عن يومهم، يسألوك عن يومك، تساعدهم يساعدوك. هذا الشيء بيساعدنا نرتاح ونحارب التوتر والستريس تبع اليوم. ومنشان هيك اليوم دقيت لأخي عهد لحتى أطلع أتمشى معه وكمان أسأله عن يومه وإلى آخره. تصوير معلم. كيفك عهد؟ حابب تعرف عني؟ لازم أعرف عنك. المفروض. معكم عهد طالب طب كمان بجامعة الليمو، بالإضافة إنه هو يساعدني. مو ضروري يتعرف شو يدرس، يلا لازم تعرف شو بدرس. بالإضافة إنه هو بيساعدني كثير بالتصوير وبالإخراج وكتابة السيناريوهات وإلى آخره، والزلمة اللي صار له صابر معي كل هالوقت لحتى نفيدكم ونوصلكم التوعية اللي أنا حابب أوصلكم إياها. تفضل. وصلنا معكم اليوم لرقم 6 والأخيرة، النوم بشكل كافي. لازم كل واحد فينا يا أصدقائي يحصل على كمية كافية من النوم اللي هي وسطيا 8 ساعات. السبب هو إنه البني آدم عنده مثل شيء اسمه ساعة بيولوجية بجسمه. هاي الساعة البيولوجية بتحافظ إنه نحن ننام بساعات معينة ونفيق بساعات معينة لحتى الجسم خلينا نقول بعد التعب والمشقة تبع النهار يرتاح ويرجع يستعيد قوته من أول وجديد. النوم كتير مفيد، بيفرز هرمونات كتير أساسية ونحن نايمين. وفي عنا مثل ما اتفقنا الغدة الصنوبرية اللي بالدماغ اللي هي مسؤولة عن هاي الساعة البيولوجية. في عنا كمان هرمونات تانية مثل الميلاتونين وإلى آخره، هدول بينفرزوا ونحن نايمين، وهدول مسؤولين عن مثل ما اتفقنا عن هاي المنظومة كلياتها. وقبل من هيك حابب بس نوه انه الذاكرة تبع البني آدم، مشان هيك للطلاب اللي عم تدرس واللي عم بتذاكر واللي عندها فحوص، النوم كتير أساسي لحتى نركب هالمركب اللي اسمه الذاكرة ونحافظ على المعلومات اللي تعلمناها خلال النهار. هذا الموضوع شوي معقد، مشان هيك حأترك له كمان فيديو خاص نحكي فيه عن الذاكرة والأحلام بفيديو مستقل. واليوم حأنهي هذا الفيديو. إذا عجبكم الإرشادات وعجبك هذا الفيديو لا تنسى تحط لنا لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتحط لنا رأيك بالتعليقات شو أكثر وحدة من هدول العادات حبيتها، أو إذا أنت بتعملها بالأصل أو إذا ما بتعملها وملاقيها صعبة. اكتب لنا رأيك، كثير بنكون مبسوطين فيك. ومسا النور. كات.